مرحبا متابعينا، معكم عبد الله عفانه من برنامج ستيل بروجرام. اليوم جينا عند مطعم ابو الخير للروس والكرشات. انتم عارفين انه هاي الاكله لازم تكون نظيفه، ولازم العاملين فيها يكونوا مهتمين بحالهم، والنظافه تكون اساسيه. جينا عنده طبعا بدون سابق انذار، الحمد لله انه استقبلنا، ما كان عنده اي مشكله، لا ورحب فينا بزياده. وان شاء الله هسه راح نورجيكم المطبخ الداخلي، كيف نظافته، كيف شغلهم بشكل عام. ان شاء الله يكون بيض الوجه، يكون تحت الاشي اللي انتم بتتمنوه منه، وقولوا يا رب. نبلش. طبعا حكى لي عن السياره هاي تبعت الله يرحمه طبعا الشهيد وصف التل، جابها كانت تعبانه شوي، زبطها حطها باب المحل عنده. طبعا هو بيعتز فيها جدا، وكلنا نعتز فيها، الله يرحمه. طبعا نحب نفوت جوا نشوف طريقة عمله، النظافة الداخلية. السلام عليكم. طبعا هون قاعة الانتظار والسلطة بار تبعت الصالة. طبعا هي خشب من برا، بس هي داخليتها بتكون ستيل كشكل. طبعا ما شاء الله احنا جينا بوقت عنده ما شاء الله أزمة عالية جدا، وعنده نقص كمان بالفوارغ وبنخاعات. طبعا أهم إشي، كيفك عمي؟ شو أخبارك؟ أهم شيء ضيافتك أنت بس. الله يسعد قلبك يا عمي. طبعا أهم شيء أول ما تفوت أنت لازم تطلب الضيافة. اهلا وسهلا. احنا الاردنيين كريمين، ولازم اسمنا ابو الخير، لازم يحس الواحد بالخير. الله يعطيك كل خير يا عمي. هاي عبارة عن إيش عمي إياه؟ هي والله عباره عن لبن، تمام. باخذ الروس والمقادم مع بعضها. هي بنضيفها لنفتح نفس الزبون، نقصه ونطرد من عند منه هيك نحسه انه ببيته من اهله. يسلم ايديك. هاي لبن والمية ميه روس ومقادم. مية روس ومعدن. ايوه الشوربه. تحب تفوت هيك؟ والله طيبة. هون يسلم عندنا ايديك. المراقبه، احنا نراقب نفسنا بنفسنا، شاشات هي على كل حركات المطبخ تابع المطبخ والمشغل. المراقبة اللي قاعد هون بضل يتسلى. احنا اليوم ما عندنا طاعة، الحمد لله. ما شاء الله. كان يوم جمعة وأزمة والذبح خفيف بالبلد. أي طاعة السنة نازل من المطبخ. هي فرن، تعال هون عندنا في عندك فرن للخبز. هذا فرن الخبز. السلام عليكم. يعطيك للأهل العافية. والسهلة كمان، بس اليوم معجوقين ما تأخذونا يعني. حط يا باي ذوق الخبز. شو اسمه هذا الخبز عمي؟ تنور؟ هذا خبز تنور على الطريقة العراقية، ناخذه نشان الباشا العراقية، الباشا العراقية، تمام. ونضيفه للزباين. هيو طلع الخبز عندك، بلش يطلع. كمان أحسن طحين وأحسن، لازم دائما ندير بالنا على الجودة. الله يعطيك كل خير. الله يسعدك. يعني زيارتكم اليوم كانت لنا مفاجأة، بس الواحد ما بيخلص معكم من لكم لا مشكلة، لازم نقول لكم أهلا وسهلا. للشباب بس هون صالة الشباب وفوق صالة العائلات. شغالين عليه العائلات اليوم لأنه شباب خفيف. هذا عمل العرض بس. هذا لا، هون الشغل رأسا كله، عندك الشغل بعدين. اليوم هذا جميل عندنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بعدين هذا هون الجميل بس يعني. هذا الجميل. هذا جميل. عندك توست
بس باخره هلا حمد الله. الحمد لله. ربي لك الحمد ولك الشكر. هاي هون مرقة الكرشات. هاي مقادم. هاي تنضاف للزباين. يعني مش نفسها بنحطها لانه هاي بتصير ملوحتها على الزبون. هاي ملوحتها زياده بتكون. هاي لانه بتغلي فيها تملح. فحط لهم النوعيه الثانيه اللي هي بلا غلي. تمام. يعني طبعا الطناجر كلها ستيل. كلها ستانلس ستيل وبدك تنعمل. هلا هون عندك هاي فوارغ هلا كمان هي نازله. هاي للفوارغ تسخين الفوارغ. كمان نفس الشيء تنزلها زبون بدنا نحط هاي الشوربه مش بهاي لانه هاي بتبقى كثيفه جدا. تمام. هاي خفيفه بتيجي. هاي مرقه الروس. حاطين الزباين. هاي بعد هيك عندنا. وطي الفرن وطي الفرن. هاي مرقه الروس كمان للتسخين هاي. هاي كمان بنسخن فيها الروس. هاي بتيجي خفيفه مش ثقيله. هاي ثقيله. هاي ثقيله. هي مرقه الروس والمقادم. هاي اللسانات. اعطيني هذا الله جابره. لسان. هذا لسان. اعطيني وطن. اعطيني الفرن عم بقول الفرن. هذا نص راس. نعم. اوكي. شايف الروس عندك صغيره يا عمي مش كبيره. الروس صغيره. كبير الراس بصير هرش. يعني هذا اعطيني طلع من المفروض على طلع. هذول يكون عندك هذا الطعام الشوي. خليها شوي هات هندسه طلعوا من هون. هلا هي طالعه على الشوي. هي هلا طلعت من الشوي هاي. الراس لازم يكون راس الهرش مش راس. اعطيني وين الرمان؟ اعطيني. اعطيني رمان. انت دائما بتشتغل بايدك ولا عشان جينا عندك اليوم صراحه؟ وقت بيجي يحكي بحب انا اشتغل بايدي. ولا عندي الشغيله ما شاء الله عنها. الله يا رب يحفظكم. بس كله باشرافي، الشغل هذا اذا ما كان صاحبه عليه بضيع الدنيا. طب بالبيت مين بيعمل هذا الحكي؟ انا كمان. هي هوايه عم. هي هوايه. نعم صح هون. هي كمان نفس الشيء. هي مقادم. هاي مقادم. هي حاطين لسانات فيها. لسانات. لاحظ من لسان ليه؟ تازه. اوكي. بلدي هو صح؟ اوكي. هي هلا الفوارغ طالعه من فوق نازله. هلا سمحت لنا بالثلاجه لاحظت الثلاجه فاضيه. تحب رفيعه ولا ثخينه؟ احلى ما فيها انه لونها. هي زي البياض. لونها حلو. لانه هذا تازه وتبع خروف. اوكي. تعال العجل بيجي يعطيك على حمار. بعدين بيجي عجل ما بتعمل عجل. لا اعوذ بالله. هذا شو بيفرق عمي؟ بيفرق كثير. كطعم. جدا بيفرق. طعم بيفرق. الشد وبيموت. بعدين هذا اللي هو الغليظه بالعجل بياخذوا الدقيقه. يعني لها. وهي الفوارغ تفرق بالشبر. يعني هاي بتيجي اسمها رواسي. رواسي هاي. اوكي. هاي الرواسي بيزيد سعرها 4 اضعاف عن العاديه. الرفيع ارخص؟ لا الرفيع ارخص. هاي معلومه جديده، انا بعرف الرفيع اغلى. لا الرواسي هاي هي الامعاء الغليظه. اوكي. شايف كيف؟ هي الرواسي. اعطيك اياها راسيه شلون تجي. لازم يكون عليها راسيته. هي الرفيعه ما بناخذ منها الا يعني جزء بسيط جدا من الفاكهه. حتى صعب لا مش تحشيها. مش هالصعب عمي. هاي طعمتها ما فيها دسم. تمام. الدسم هون. هاي بس الزباين بتحب الرفيعه. بلاحظ. هاي سعرها 25% من هاي. يا الهي. بس نحن نبيع بنفس السعر. اوكي. بس انه هاي ما بتتاخذ يعني مش. هاي معلومه الكل هسه راح يتفاجئ، انا كلها بحب الرفيعه بحكي لك الرفيعه هي الصح. طيبه بس هاي الاغلى وهي الاجود. هي هون عندنا لسانات هلا. وين الروس؟ هون عندنا الفتات. هاي فتت مقادم. هون هاي الشوربه. هاي اللي هون هاي. هاي للشوربه. هاي بتيجي
خفيفة. هاي طعمة الفتة. هاي نفس الشيء، عندك هي فتة الراس. هي راس. هذا راس الفتة. شو عندك؟ مقادم. شوف المقادم هون. هذا هون راس. راس تبع الفتة. شايف المقدم هون عندك؟ شوف لونه. لونه رهيب. ابيض 100 ورايح. هذا شربته لها عناية خاصة. يعني لازم تكون اسطوانة الغاز مليانة 100 ويعطيك نار زرقاء، لأنه النار الحمراء بتكون فيها ثاني أكسيد الكربون احتراق غير كامل، هي مادة سامة. تمام. بتكون 100 الزرقاء. حلو. وتاخذه لدع مش تحرقه، بدك تلدعه يعني لدعة بسيطة تقيم الشعر. عشان ما يصير له على سواد لونه. كلها نحن على المشغل برجع هاي هون الفتات. هون تحضير الفتة. هذا هون عندنا البسباس او الحبة الشطة. واللوزات كمان لازم تسوي اللوز مقلي مسمي مش زيت. لازم ايش يفقع تطلع الفقعة الأساسية هاي. شو عم يقول؟ بسمني ليش مش بزيت؟ الزيت بيسمط عليه ما طلع طعمه. السمنة أفضل. صح. اوكي. مشان الفقعة هيك تطلع لك الفقعة مظبوطة. اوكي. الزيت بشلوطة هي طعمتها. هون عندنا هاي هون عندنا الثلاجة هلا هاي. نعم. عندنا هون مقادم. تمام. هاي مسلوقة بتكون. هاي مسلوقة هلا. تمام. بنزل عليها هي روس. بس عم يسحب منا هلا. هاي هون للحمام نسوي حمام محشي، حمام مع فريكة. هاي هون سلاسل. هاي السلاسل اللي هي سلاسل. السلاسل اللي هي انا بسمع عنها الختايري هاي. النخاع الشوكي هاي للخروف للعجل. هاي للعجل. هاي شيء اسطوري طعمتها. شو مفيد هاي عمي هاي؟ بس هي ما حدا يعني بيشتغلها، نادرا اللي بيشتغلوها. يعني هي قرأتها عندك صراحة برا وبدي اسألك عنها كنت. هلا هي مقطعة على اساس ايش؟ على الآلية. ماشي بتنقل لحالها، كل طلبية لحالها، شيء يعني كل طلبية تساوي لحالها، ما يعني دقيقتها. هاي. كل شيء عم نحن دقيقته. اوكي. ما بنخليه لأنه الطعم الأكل التازن اطيب. اطيب بفرق طعم. بياخذ من محل عندي مني وياخذ سفرية ياخذ طعم مختلف. كله ليش؟ هاي خصاوي. هاي كمان لاحظ هون هاي بتتنقى بعناية فائقة. دائما عم يقول لي يا مرة بكل منيح، قالت لي رجال كتر إدام. يعني هلا مثلا هاي شوف لونها أو الدوالي ما فيها. طازة. حجمها مش كبيرة. مبينة طازة. لو أعطيني السكينة وانت هيك. شوف لونها من جوا. هذا ما فيها لا زرع ولا شيء. 100%. ما بتقدر تجيب شيء لأنه احنا السمعة والبضاعة بتلعب أثر. ما شاء الله سمعتكم سابقة يا عمي. شو عندنا كمان لسه؟ هذا وين الطحالات عمي؟ هي هاي انفاع. شايف هي آخر القاعات عنده. هاي طحال جاهز محشي. الطحالات محشية على الطريقة الأرمنية هاي. بيجي فيها حد. هلا ما بشوفكم الشغل شلون. هاي على الطريقة الأرمنية. شو محشية هاي؟ بقدونس. كزبرة، شطة، توم. ولا دوقك لازم دوقك. بقدرش انا هسه هيك ما شاء الله ما قصرتش معي بالمرة انت اكل. أنا الثوم. انا الثوم. طعمتها السورية. ريحتها طيبة. طعمتها السورية. ريحتها طيبة. بس عند عبد الله بس ما تاخذونا يعني احنا لسه استعداداتنا احسن من هيك بكثير. انا والله انبسطت انك وافقت يا عمي، خاصة الاكل هذا معين. شفت الزيتون هذا اللي لو ناكل منه زيتون. هذا مش للزباين بس هيك للحبايب. هذا الزيتون مكلف. على الطريقة. شامية. هذا 24 ساعة بس. تاكل منه. اوه. اهلا وسهلا. بطلع بجوز اخذه معي وانا مروح. اهلا وسهلا. هذا مخلل ملفوف. خلى الملفوف مش للزباين. نضيف.
الحبايب ما اللي ما بيجي ما بياكل. ان شاء الله الكل يكون حبايبك يا عمي. تعطيه حبه زيتون حبه. كلهم لازم يكونوا حبايبك عشان تاكلوهم. هلا ابوس هاي طالعه ابوس مسلوقه هاي يعني وين الرمان؟ هذا الراس. هذا راس مسلوق. وهذا على البارد اطيب من السخن، بس الزباين بتحب احيانا يكون سخن. اللي على البارد اطيب. لحمة الراس على البارد اطيب. تكون بارده. اطيب. بس الناس هي مثلا سلطه الراس بنسويها. هسه عندك هون مش هون اللي بتحشي وبتنظف وبتحرق. كل شيء هون. اوكي. تجهيز مكان ثاني هذا هذا المعرض صالة العائلات ما شاء الله مليانه. احنا جيناك بعجقه. خلينا على الطبيعه، خلينا على الطبيعه ما في اشكال. ايه من الكبسه؟ هاي هون على الطبيعه. هلا هون هاي الالبان لحال والخضار لحال، هون اللحوم بيجي عندك هي السلطه تتعقد بمغلفات عشان تنزل على الثلاجات او تنزل على الطبخ. هون عندنا هاي غرفه العمال، مواد التنظيف اللي هالكتنا مواد التنظيف هاي كلها. مواد تنظيف الفوارغ لا والكرشات. تنظيف المحل. المحل نفسه. الفوارغ ما بينحط لها شيء. بالمره. ابدا. كله على الطبيعه. هذا المطبخ. هون. بيجيك منظف جاهز محشي هون بتطبخه. بجهز في مكان ثاني هون الطبخ. ايوه هذا المطبخ. هلا احنا خلصنا بس الطبخ مستمر. ما شاء الله لانه البارح كان شغل اطلع. ما شاء الله حتى الريحه يا عمي طيبه. الحمد لله. الريحه. يعني هذا مثلا طنجره مشويه لبكره هاي. هاي بجهزها لبكره. هاي لبكره عشان نحط فيها الروس وما الروس ما. هون شو عندك عمي؟ هاي انا شغاله. فتحتها هاي فاضي. فتحها هلا يلا افتحها. افتحها عجينه. عشان الاخ عبد الله يسوي لنا سمعه حلوه. هلا بشوف جوات الطنجره افتح خليت نفس يمين. هاي شو فيها؟ هاي كرشات وهي فوارغ. هاي المي عم تغلي بدك تنزل ايه بدك تنزل عليها هذا اللي جاي اللي بخلص من المشغله حطه هون. تعال افتحها لعندي افتحها ولا ما تفتح معك لسه. الشغل لازم يكون متكامل على الموضوع. 100%. بس دير بالك على حالك. اعطيني هات الخشبه واعطيني كبجايه هات كبجايه هات اعطيني عشان المرأة عشان المرأة. بسم الله ما شاء الله. هلا هون ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. شوف دليل اشي الزفره النظافه فيها. لاحظ هون ما في زفر. مفتوحه. تمام. هاي الفوارغ هاي طبقه طالعه هلا شايف. هسه الزفر اللي حوالين الطنجره من وين بيجي؟ من عدم نظافه الطبخ. نظافه نفس الفوارغ. لا اللي عم يطبخ لازم يقش الزفره 100%. تمام. مش ياخذها ويكبها. في ناس هلا تمسك المي بتكبها. كبت المي روحت كل طعمتها. بدك تغسل صح وتقش الزفره صح. تمام. يعني قش الزفره هي معلوميه. اما طلعت من هون سواد وما سواد روحت طعمه واذا انت كبيت المرأة كمان روحتها. مش هذا اعطيك بجايه بجايه. بيضة. لاحظ المهاره وين. هلا هون شايف يا دوب غامره الطبخه. هلا انا مكسر المي هون قد ما كان فيها وسخ بتروح. تمام. هلا المهاره وين؟ انا ماني مكتر مي. شايف؟ هي حتى لونها تحت هي ابيض. ايوه هاي الشطاره تاع الطبخ مهاره الطبخ. هذاك عن عيار الغاز هذاك يعني كل شيء له شيء. ما شاء الله. شو هي اطيب من هذيك هاي تازه. ندوقها. كله تازه هو مش مستوي يعني مش مستوية. يعني منيحه هلا ايش على بخارها بتاخذ. هلا حطيها شوي. اعطيها. ما فيها بهار عمي؟ اعطيها. ما بنكتر. البهار شغله الغشيم. نقطع الوسخ بالبهار.
لا تكتر بهار. اوكي. خلي شغلتك لانه طعمها طعم فوارغ. 100%. اه كتر بهار. هلا احنا بدنا نحط اغراض الزباين، بس كترت البهار او بتحط بهار على هاي بتروح الطعمه الاساسيه. شو عندي منك؟ مهاره الطبخ تطلع طعمته الاساسيه. هي اوعيتنا. طناجر كلها ستيل، وخوب ستيل. وين البابا غنوج اللي عندك؟ هاي بتنجان. هاي بتجان مشوي للبابا غنوج. ما شاء الله مبين زي السنات شكله. يعني اعطيني بابا غنوج هات. طبعا ربنا الله، النظافة 100% ولقمة طيبة. هذا الباذنجان بنسوي له بابا غنوج، هات معلقه. اعطيني ايش معلقه صغيره هي عندك. هذا بابا غنوج على الطريقه الشاميه اللبنانيه، ما بنحط له الا دبس رمان مع الخبز مع شويه زيت. لازم يكون كل شيء اصلي، كل شيء لازم يكون كل شيء لازم يكون ايش؟ اصلي، اذا ما له اصلي وين دبس الرمان اللي عندك هاته؟ حتى الزيت، حتى المخلل، كل شيء يعني هذا. طيب دبس الرمان هذا في شيء يبقى ملح ليمون هذا يعني حط اصبعك مش ملح ليمون، دبس الرمان اصلي. دائما اي شغله بدك تشتغلها عمي اعتبرها لنفسك مش للناس. طيبة. الناس بتاكل مره واحده يا بتظلمك يا بتمدحك، فهمت علي كيف؟ بس انت بتعرف انه كل لقمه نازله لشخص معين، يعني لو بتطلع معايير الجوده كتبت كلام عليك. ايش صار عندك هون؟ خذ صغر الصالون. ما شاء الله. شايف عمي عبد الله؟ هلا انا مثلا بطلع كميه من الطواجن، كميتهم كل واحد بياكله شخص، وبالتالي لو طلعت انا 90 وجبه او تمام. 99 وجبه صح 100%، وجبه واحده نزاعة. ما طلعت مضبوطه، اللي اكل الوجبه ما بيسال 99، لا خلص هو هو اللي بيحكم. حط فكر براسه. بالتالي بدك تضلك تعطي اهتمام انك تشتغل على اخر زبون بالنظافة وبالطعم. 100%. لازم شيء يلاقي شيء يكون العقل. انت بتتابع النظافة في مشغل عمي كأنت كشخص كصاحب المطعم؟ بتتابع منيح؟ عمي هي الشغله اذا ما كانت نظافه يعني لا شوف حتى المخلل عندي هي تعشينا مش رشوة بس هاي. مثلا هذا المخلل ما يفرق ما يكون مستوي كثير، ما اوكي. يكون طعم طالع شو عم حتى حبه الزاكيه لازم تنقيها مضبوط، تغسلها بالخل، تغسلها بالكلور عليها، يعني لازم كل شيء يكون مغسول 100%. ولا هذا لنا حلقة معك جديدة نطلع انا وياك على المشغل. هلا شوف كيف بتحشوا. هلا شرف الله يسعدك. انا وياك على المشغل. الله. تفضل. نحن على استعداد، حب على قلبك. والله يا عمي اول ما جيت عليك وانبسطت انك وافقت انه اجي عندك وافوت عندك، مع انه هاي شوي هاي الطبخة، الطبخة هاي الشغلة الوحيدة الناس زي اللي بخافوا منها، بحكي لك بناكلهاش برا، بناكلها بس بالبيت. اساسا النظافه والثقه، يعني اذا ما كان يعني ما بيقدر حدا ياخذها الا تكون الايد نظيفه ونفس طيبه وبدها حنيه محبة. وانت اللي مشرف عليها 100%. بايدك، من طبيخ، من نظافة، من مشغل. يعني كله بدك تراقب، بطلع انا بيجي ابني، بطلع انا وابني بكون مديري موجود. طب عمي لملاحظات الشديده لازم بدك تكون عينك عليهم. طب هو عمي كمطعم الاساس يكون عنده نظيف، يعني عادي اي زبون يفوت يشوف المطبخ عادي ولا في اصلا مشاكل؟ ليش في ناس ترفض هذا الحكي؟ يعني بدي اقول لك شغله، هلا مثلا ست البيت تعال عليها بوقت غير مناسب ما تمام. بتطلع على المطبخ. تمام. ليش؟ لانه بكون طالعه مثلا بجوز هلا طالعه من الطابخه متهامله بشويه جلي كذا يعني تمام. ما بتوضعك على مطبخها. اوكي. فهمت علي كيف؟ بس وقت تكون انت مشرف على عملك، عملك مستمر، انا عندي المطبخ مفتوح، انت مين بده يجي اهلا وسهلا، ما عندي مشكله. النظافة أولية لانه انا اساس شغلتي النظافه 100%. هذا اللي بنحكي أنا فيه. ما بقدر اولد الثقه عند الزبون اذا ما اجى وشاف بعينه. يعني بيجي ناس مثلا بقول له جيب امك خليها ترتاح، بقول لك لا بحبش غير اكلي. يطلع بقول له والله انظف مني، بقول له جزاك الله خير.
احنا اساس سمعتنا اجت النظافه، وشعارنا نظافه وجوده لا مثيل لها يعني. تحب تطلعوا على المطبخ؟ والله ما شاء الله يا عمي. اهلا وسهلا فيكم. راح نجيك مره ثانيه ناخذك ونطلع على المشغل. هلا بتحب تطلع المشغل اطلع، لاني هلا اليوم موجود بكب دبي. بالسلامه. شو نيو يير بدبي؟ عندي لا عندي المحل الثاني بدبي. عن وين هلا موجود؟ بالقرهود مطعم ايام الخير. في نفس دبي. نفس دبي ما شاء بالقرهود، الله. منطقه القرهود مطعم ايام الخير، في هذا الحكي والاكل الاردني كله المنسف والمسخن. عامل كامل هناك نفس الشيء وزياده. كبه، لا كل الانواع الشرقيه. زياده عن هون. هون متخصصين بس وسط ما شايف انا بس الزغاليل عندك زياده. يعني هي شان اللي ما بياكل الاكله هي بياخذ الزغاليل. اوكي. كمان احنا يعني بنحب اللي بياكلوا رز والفرشات، عندنا محبه خاصه عنا، يعني سامحين انه اي ثلاث واحد. ارباع البلد بحبوها. لا في مثلا انت بتحبها زوجتك ما بتحبها، انت ما زوجتك بتحبها ابنك ما بيحبها. نحن سامحين لكل الزباين يجيبوا من عند جيراننا اللي بدهم اياه ونوصي لهم اللي احنا عليه. اوكي. نفس السعر يقعدوا يتضيفوا، لو اللي بده ياكل واحد واللي معه ما بياكلوا 10 كلهم ضيوفنا. فهمت عليك. وبقهوتهم وبشايهم، لانه هي الاكله اللي بيحبها. نفسك طيبه ما شاء الله يا عمي. نحن شفتوا بنحبه. طول ما احنا ماشيين وانت بتضيف فينا مخلل اي لقمه طيبه بتشوفها والله ما شاء الله عنك يا عمي. بتمنى لكم التوفيق. الله يسعد قلبك. طبعا اليوم تشرفنا في المطعم اللي الكل بخاف منه وبخاف انه ما يكونش نظيف اكثر من المطاعم الثانيه، وتاكدنا الحمد لله وشفنا النظافه الداخليه وشفنا كيف دايرين بالهم على الاشي الصغير قبل الكبير. والطعم ربنا الله انه طعم طيب. بالنسبه لي انا باكل فوارغ كرشات، بحب اكل في البيت. كانت اللقمه كثير طيبه. استنونا السبت الجاي، احتمال نفوت عليه بدون ما يعرف، كمان مره بكون راجع من دبي نروح على المشغل على طول او على مطعم ثاني. وان شاء الله كل المطاعم اول ما نفوت عليهم نستاذن منهم نفوت على المطبخ ما يكون عندهم مشكله، لانه هذا اساس. شكرا لكم. الله يخليك يا عمي.